طبعا اكثر الناس تسالني: ياسر، انجازك شنو؟ هذا انجازي، درع اليوتيوب، وهاي قناتي، وواحد من ضمن المقاطع اللي عندي اللي منشورة هذا 81 مليون مشاهدة، فضل من الله. هذا المقطع فقط بس الوحيد اجاني من عنده 46 متابع، 46 ألف متابع عدا الباقيات. تمام، الحمد لله والشكر، بفضل من الله. اي حساب من حساباتي والله العظيم وشبابي وقسما بالله العظيم ترويج ما مسوي. فانتوا اللي جماعة الترويج اللي تروجون لحساباتكم، تسوون نفسكم انتوا بس، فاتركوا لي التيك توك. التيك توك ياهل يجي قام ينشر بيه يصعد. تمام، شغل وين؟ هنا.